فوزي، مازالت البركه. الحمد لله، الحمد لله، مقابله باهيه. هي بيدها. لا، ده موجوده، الحمد لله، الحمد لله، عملنا ماتش باهي. فريق الجزائري شيخني كوره، يعرفوا يلعبوا كورة مليح. ان شاء الله تقعد ديما الاخوة بيناتنا، هذيك هي هذاك l'essentiel. mais le football c'est معناها ما لها الا وسيلة باش نتقاربوا، باش نتحابوا. المقابلة في حد ذاتها ما تعني حتى شيء، والنتيجة ما تعني حتى شيء. تقابلنا بملاعبيه قدم اللي عندنا برشا ما شفناهمش، ملاعبيه جزائرية اللي كانوا موجودين في البطولة التونسيه، ملاعبيه اللي كانوا خواتنا كيما فضيل اللي عاشوا معنا كاخ. الحمد لله، ان شاء الله تتكرر مثل هذه اللقاءات، والنتيجة ما تعني حتى شيء في مقابله اليوم. لقيته قدامك اليوم فضيل مغاريا، وقت اللي كان في ظهرك مع ال club. لا. تفرق اليوم. bien sûr، un défenseur très intelligent. dès que اللي نخمم فيه انا نلقاه قارية. حتى اليوم même العمر تقدم، mais avec des défenseurs اخرين كنت نجم نلقى روحي plusieurs reprises راس راس، mais هو يقرا اللعب مليح، نلقاه ديما قدامي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ان شاء الله ديما تكرر مثل هذه اللقاءات.